وليد صباح الخير. صباح الخير. قول لي خويا اش تعمل في البارك؟ كيما نسكن كيما نحب. نعرف اللي تحب تروح عندك ولدك ولا هكاك؟ عندي ولد اختي هنايا. اي. وزيد معناها عندي من قبل نجي البارك انا من صغير نجي البارك. يعني بهو ولا بلاش تجي؟ بالطبيعه. ايوه بيه. الناس تعرفك بالغناء نتاعك كل يوم حب الجزيرة والكلوب احكي لنا شنو كيفاش حكايتك طلعت لك انت والباب جديدة؟ انا من حومة تحب الكلوب وفامي تاعي ايش فامي تاعي باب جديد وتربينا كيك عائلة كلها هبوا الكلوب وكان خالي عندي تاني كوفر الكلوب كيك مشيت الحكاية صار تمشي لسيت كنا لحد كيكه ما تحكيش وينو ضربوا ما لينيش ضربوا يلا غالب في الرسميات تفكرها كل عمره وبيت جرب اوكي بابا عاشك مرسي بيا عاشك مرحبا